داير له حسابه. والله يا العجال قال لي ما نعرفه كاع. تعرف قال لهم؟ قال لهم انايا نهبط المستوى نلعب مع حمزة والعجال. اي قول له السيارة تاع بيكام صابوها في بوقادير. قول له شلافه واعرين. ايه ولا هبط هذه خليني المستوى السمانه اللي فاتت والشهر اللي فات على هبط ويلعب، ما كانش صاحي وقيله. ولعب معايا وغلبته، ولعبت ضده وغلبته، ولعب معايا وغلبته 5 جولات ولا 6 وهو يغلب على ظهري. لا بالي لعبت contre ليا مسلك، لعب معايا مسلك. باك باللي les lives تاعنا قول له ال live تاعنا راهم يغلوا في الشفا، قول له الكلمة اللي قلتها والله واحد ما يقراتيها لك. زينوك تعيط لي زينو والله ما فهمت. دقيقة coach، دقيقة شوف شوف تقول لي سيدي مو مانيش نسمع فيك. يا الحمار حاشاك، الحمار حاشاك زينو كي تقوي له الحلاس يحسب روحو سبع. شابا يدير، شابا يدير، قول لي شا كاين مثالي شا نديرو؟ ما دير والو، بقى كيما الضريف في قصرتكم زينو. تبغي نديروها نلعب، شوف ندير، تبغي نلعبوها مع العجال وانا وانت نديروها رباعية بيناتنا، اختار مع من تلعب ونختار نلعبوا واحدة جولة بيناتنا هايلة هي المخيره كاع، نطفوا كاع النار اللي راهي شاعله، نلعبوها ربعه. هيا خلاص روح. كيما يطلع لك، تبغي نديروها زوج، تبغي نديروها راسي وراس العجال، تبغي معاك كيما يطلع لكم نبنوها. دروك انت والعجال ما تلعبلوش contre. لا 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 ما تلعبش contre. لا لا ما نلعبلوش contre العجال خويا، العجال خويا صافي لا يتفارقنا زوج معاه نلعب انا روح هيا. انت قدرك عالي والشاب العجال قدره عالي. très bien. احنا شن ندعموكم في زوج. ما دي معليش انتم خاوتنا، حنا غير نلعبوا انا في جلبه نطفوا النار نضحكوا ما بيناتنا وخلاص. صاي ما نزيدوا اي والله ما نزيدوا، شوف والله ما نزيدوا نحلبوا واحد، والله ما نزيدوا نديروا القيمة لواحد، غير بدينا نلعبوا حنا في بعضنا بعض عالمه ومليحه les comptes تاعنا التكبيس وكاع ما يروح لنا كاع ذاك ال signal والصوالح مليحة لنا حنا. روبي شتا قال؟ قول له انت الشلافه، قول له يليق لك. احنا ما باش نهضروا، احنا كاع خاوتنا. شوف احنا نهضروا حمزة سيد مو راه ولد شلف، وحتى العجال راه ولد مسغاليم وخونا وقدروا عالي عندنا في شلف. زينو شو قال؟ شوف انا كنت نتبعك اش قال. شوف رانا في رمضان، قال لك اودي انا ذا العجال كاع ما نسمعش به، وحنا ثاني كاع ما نسمعوش به. وقال لك اسمع، وقال لك سيد مو هذا مشلف والعروبيه، عندي تقول له طلبي تاع بيكام grand joueur تاع المانيا، الطلبي تاع بيكام صابوها في بوقادير. قول له انت مهبول ولا انت كمريض يا ودي. ميدو الاسد انت ولا طالع معنا العجال دقيقة خاوتي. الله العجال والله العجال الشنفره راهي. يا ميرو رانا رايحين نطلعوا coach. الله بشحال راه عندك coach؟ الله بشحال طالع عندك coach؟ الله يبراه والله ماني اني اودي خلاص راني نصفق انا وقت شوية، انا على بالك كاع مليحة بصح باه واحد يولي يهضر راه كاز راه صو هادي معليش ربي خير. هادي معليش انا والله نقول لك حاجة، هادي ناس محترمين نقول زين ويعرفوه الناس، قولوا تا وين يعرفوك زين ويعرفوا خير منك، تا قولوا كاع والله ما يسمعوا بك. هذه ذاك تفتنا، هذاك تفتنا، هذاك قشيحه. رياض يا رياض خويا، رانا انا باين نطلعوا العجال. كنتو تهضروا على الشنابر على كوزينات، كنتو طوب. حمزة راك باغي تلعب لواحد اخر، لعب خويا. non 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 انا استنى خسرنا كاع، الله يعطيه المصيبة. طلعنا العجال، طلعنا انا ماهمش يخرجوا لي، ماهمش يخرجوا لي العجال وكاع. العجال نبعث العجال دقيقة. بصح كان معايا العجال كيف تهبطت؟ راه هنا راه هنا راه هنا. خاوتي بارطاجونا شوية ال live s'il vous plaît، بارطاجونا خاوتنا وحبابنا، بارطاجونا نكسروا شوية. ال live كان يلاقي في الدين. كبسونا خاوتي، كبسونا بدر. اكرم روحي شوفي كاش واحد سوداء اختي، روحي شوفي كاش واحد سوداء. ميرسي المودس، ربي يحفظك المودس. والله ما قدرت نرجع لك في الواتساب. التليفون المودس اللي راني داير به ال live هو اللي راه فيه الواتساب. اللي عندك الميسنجر تاعي نجاوبك، parce que ما نقدرش ندخل في الواتساب، ال live يروح. بلوكيها، بلوكيه direct هذاك، او يبلوكيه حمزة، بلوكيه direct هذاك، ما نزيدش كاع يدور في ال live تاعك. هذه هضروا، هذه هضروا. هذاك شكون اللي طلعتوا لنا، هذاك اللي يضحك، هذاك شكون؟ فارس. فارس هو على بالك، فارس يدير واحد صوالح مسكين هذاك النية ما غلطة تحياتي، غلطة تحياتي درتها أنا. يا ودي حنا بغينا حمزة وسيد امو، حمزة سيد امو مع الشاب العجال. اودي يا خويا من بعد شوف حمزة سيد امو مع العجال يلعبوا contre واحد اخرين. على بالي شوف تو العجال يلعبوا لواحد اخرين. طلع اما اللي طلعوا لي العجال نشوفوا زوج واحد، اما اللي طلعوا لي العجال نلعبوا زوج واحد اخرين وخلاص. بان صايي بان والله نضحكوا شوية وخلاص. ايه هذيك يا وحسب راه عندنا، حسبنا نطلبوا فيه، حسب راه عندنا هدف معاه. تو العجال مع واحد اخرين. سبانكو وجن، هيا قولوا لسبانكو وجن، هيا قولوا لسبانكو وجن. اما les coachs انت يا هبط خويا ونطلعوا سبانكو والجن. الله يحفظك حمزة خويا. اي هذا مول، نعاودوا نديروا الجولة تاعنا حتى للصباح عادي، نديروا ال live تاعنا مع العجالة حتى للصباح. وزينو زينو صح coach، لك تحية. شكرا. صح coach، قعد معنا coach، قعد معنا. كون في عين ملابس، كون في عين ملابس. صح. اسمع، قول الشنفر، قول له العجالة روح في ال live، قول له دير live وروح عندنا، راح يلعب العجالة ويسيدمون واحد اخرين. ها قول العجالة دير live. صح، قول واحد دير live، سيدمون يقرا له في ال live. صح. انا عيطت له، انا عيطت دوك يطلع العجال. هيا c'est bon، يطلع العجال نهود انا. ça y est c'est bon. اسمع العجال تاع خوك وانت خونا ما لازمش. لا العجال ود فاميليا ومربي ويهدر بالميزان. هذا اسلام. السلام عليكم. السلام عليكم اسلام، ça va حمزة صاحبي، ça va زينو؟ الله يحفظك اسلام، ça va صاحبي. حليت live اسلام. تعرفوا حمزة، تعرفوا اسلام؟ يا حبيبي هذه هضروا اسلام، نعرفوا كيف اسلام خويا العزيز. امين لومبرا خويا العزيز، كي راكم دايرين؟ ça va صح فطوركم؟ الله يحفظك. الله يسلمك اسلام. ابعثوا العجال، ابعث العجال ومن بعد نهود انا واسلام نخلوكم تختاروا زوج. دقيقة نبعث العجال. دوك نطلع عجال دقيقة. طلع لي شو العجال، طلع شو العجال اسلام، ومن بعد نشوفوا كيف نديروا. راه طالع، راه ولاو داير guest. داير guest العجال. شفت له. اسمع ولد عبدي، وراك راه يطلع الاخر، ماشي باين طلعك هذا موش guest، ما نجمش نطلع حتى واحد. بغيت نسقسيك شا كاين لقيت شنفاره يهدر. هضر شنفاره ما يسكتش عليها. ايه شنفاره البارح في ال guest، راني نقول لك من الصباح، الصباح كي طلعت معاك زين. الشنفاره ودعوة الخير بالشكاره كما قال لك المرحوم الله يرحمه. حاج الشنفاره ودعوة الخير والصورده بالشكاره. ايه دعوة الخير والصورده بالشكاره. الله يرحمه. شا كاين؟ احكي لي، احكي لي زين. استغفر الله يا ربي، لا اله الا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما كان والو والله، ما تا حاجة اسلامي بينا نلعبوا هكا جولة وتربعتنا. زينو نبغي زينو يفهمني بالطريقة. صاحبك انت مع اسلام، صاحبك بغينا نلعبوا معاه وما جاش قال لك وكاع هو اللي نوضها وما جا قال لك يهدر فينا غادي وانا خاطيني الصوالح، انا قاعد بنلعب جولة بعد نضحك انايا. هو قال لهم ما نديكراديش. بغيني نفهم واحد ال problème هذا. اسمع ما نجيش نطلعك خويا زينو. قال لهم ما نلعبش، ما نديكراديش وما نلعبش. قال لهم سي دمو، انا قال لهم نهبط نديكرادي. قال لهم انا نلعب غير مع الشاب، مش عارف كيفاش سماه، سماه وليد ركبولهم. قال لهم نلعب غير مع الشاب حسام ولا مش عارف شكون. قال لهم حتى سيب روحي نلعب مع سي دمو. هو خايف على بالو بلي انايا عندي طرد وكاع، هو خايف فاهم على ذيك. وهناك حاجة بيدير مع حرب. انا غير بغيت نلعب هكا ونحكم على هكا ونضحك ولا يحكم عليا هو فاني normal الا غلبني في جال الضحك وخلاص. انا ندير مع حرب على ال niveau تاعك انت ثاني عندك مستوى. هذه هضره وهذه هضره، انا تكبيس الغلب وهذه هضره. انا بغينا نضحكوا والله ما بغينا نضحكوا. الصوالح ما يروحوش بعيد normalement، الصوالح غير تعطيك. لازم حكيم التيك، لازم دير live بنطلعك. هو راه مخلوع كيفاه خيرته هو بالذات، وراني لاصق فيه وكاع حاسب راهم باعثيني ولا انا. هو قبضتني عليه وخلاص، هو قبضت عليه باش نضحك وخلاص، بغيت نلعب له. حمزة حنا لعبنا مع كاع الناس، مع الناس، سواء كبار سواء صغار سواء باينين سواء ماشي باينين. c'est-à-dire بلي هو ثاني صاحبك فاهم. mais ما فيها والو، كنت تلعب تاويه ويلعب مع واحد اخر، تلعب مع ناس اخرين، كاين عيبتك تلعب الانسان ما يكبرش فمه، الانسان ما يشركش فمه، ما نلعبش، قال ما نلعبش، الانسان ما يشرك. انا كي يقيموني الناس ويعيطوا لي ويكبروا بيا نقول لهم ما نلعبش ولا نلعب ونسكت، ما نشركش فمي انا في live واحد اخر وندير الناس كافيه وندير الناس عروبيه وندير روح، راك فاهمني كيف، وانا ساكن في الصحراء. ما نوصلوا لا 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 لا، ما كاش الهضرة، non ما كاش الهضرة اخويا، كاين نلعب لك اسلام ما نلعبلكش، ما نلعبلكش انايا ساكن في حاجة كبيرة وقاعد فيني وانا ساكن في الخضراء، لا قاعد كاع الناس سواسية. لا شقه قال باللي زعما خليني انا خيك، خليني ولا والله العظيم انا خيك، نقول لك على خليني اسلام انا خيك، خليني انا خيك، خليني انا خيك. دقيقة شنو نطلع عجل، ما رسلتليش يا حكيم التيك، دقيقة شنو نطلع عجل، مقني نزل شنفاره تبان لي، شو دقيقة ندخل ب deuxième téléphone. نطلع حكيم التيكر بالخف سيدي مو، طلعوا طلع معليش زينو خويا، طلع خذ راحتك، طلع خويا، طلع معليش زينو خويا، طلع خذ راحتك. هذا السلام عليكم الرجالة، هاني انا اللي كنت بالتليفون deuxième مع حمزة، هاني خرج خويا. حكيم خويا، واش زيد حمزة لاباس؟ لا يحفظك العزيز، لاباس ربي يحفظك. اسلام خويا العزيز لاباس؟ خويا العزيز كي راك داير ça va؟ الله يحفظك. والله عندك صحة خالد منير، والله احنا اللي دايرين له قيمة، اقسم بالله لا كلمة قلتها مكتبة خالد، حتى هو خلع في روحه، قال لك الناس كاع اللي جاودوا les artistes و les chanteurs والدنيا كاع اللي راهي طالبتني، اقسم لك بالله لا هو لا خلع. نهضروا على راهي تتعاود. اسلام على بالك راه داير الاخر ال casque. لا لا هكا مش تعاود عندك. انا يتعاود عندي. لا انا تعاود عندي. من عندك اصبر نهبط ونعاود نطلع، نهبط ونجي. تعاود كي طلعنا لازم نهبطوا كاع ونعاودوا نطلعوا، انا فريد تعاود عندي. انا فاهم.